السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من الوصفات التقليدية الناجحة والمضمونة. قبل أن نشرح في الوصفة وكالعادة أتمنى منكم أحبتي الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفتنا لليوم أحبتي من الوصفات الناجحة والمجربة لعلاج الكحة، الزكام، تنظيف الشعب الهوائية والحماية من إصابة العدوى بالفيروسات أو الزكام، كما وأنها تعمل على تنظيف الجهاز التنفسي وطرد البلغم بطريقة نهائية وإلى الأبد. بمكونين فقط سوف نحضر أحبتي وصفة من أروع الوصفات الناجحة والمضمونة. نحتاج كأول مكون إلى حبة من البصل، ويستحسن استعمال البصل الأحمر في العلاج لأنه رائع جدا ومفعوله قوي للغاية. كما بإمكانكم استعمال حبة صغيرة من البصل. أنا هنا سوف أقوم باستعمال هذه البصلة وتحضير كمية تدوم على الأقل لمدة يومين. دائما نقوم بإزالة القشرة الخارجية للبصل، ولا يخفاكم أحبتي مدى المنافع التي يحتوي عليها البصل، خصوصا في رفع المناعة للصغار للكبار للحوامل للمرضعات، وخصوصا في منع انتشار الفيروسات عبر الهواء. وبالإضافة إلى أنه مكمل غذائي ومضاد حيوي، فهو يعتبر علاج طبيعي للكحة والزكام وكذلك للربو والحساسية. نقوم أحبتي بغسل البصلة جيدا من أجل أن نضمن أن لا يكون هنالك أي شوائب أو غبار أو ما شابه ذلك. نقوم بغسلها مرتين على الأقل في الماء البارد، ثم نقوم أحبتي بالقيام ببشرها في المبشرة الرقيقة. وصفة سهلة جدا، اقتصادية، وأهم شيء أن مفعولها قوي جدا. كيفما كانت الحالة التي وصلتم إليها أحبتي من الكحة من السعال، وخصوصا في هذا الجو البارد، فهذه الوصفة سوف تغنيكم عن استعمال العديد من الوصفات. وقد سبق لي أحبتي أن وضعت لكم وصفة كذلك رائعة ومجربة وقمت بتحضيرها لكم بالتفصيل، وصفة التين والثوم التقليدية بالطريقة الصحيحة بالحلبة والزعتر، وكذلك طريقة الاحتفاظ بها والطريقة الصحيحة من أجل العلاج. سوف أترك لكم الرابط في صندوق الوصف لكل من يرغب في تحضير وصفة التين وزيت الزيتون. أما بالنسبة لوصفتنا لليوم فهي وصفة سهلة جدا، اقتصادية، ومفعولها قوي للغاية. بعد القيام ببشر البصلة سنقوم بتصفيتها في المصفاة من أجل الحصول على المحلول فقط، لأننا في هذه الوصفة سوف نحتاج إلى ماء البصل فقط. أما بالنسبة للبصل المتبقي فتقومون أحبتي باستعماله سواء في الوجبات الغذائية أو في وصفات أخرى. نقوم بالضغط جيدا بواسطة الملعقة من أجل استخراج ماء البصل أو محلول البصل. يعني وصفة ممتازة جدا خصوصا للمدخنين ولكل من يعاني من مشاكل على مستوى الرئة والجهاز التنفسي، فهي رائعة في رفع المناعة، تنظيف الشعب الهوائية والجهاز التنفسي، وطرد البلغم من الاستعمال الأول. دائما استمر بالضغط جيدا. كما قلت لكم أحبتي بالنسبة للبصل المتبقي تقومون باستعماله في وصفات أخرى. أما بالنسبة للمكون الثاني أحبتي سوف نحتاج إلى العسل الطبيعي أو عسل النحل، ولا يخفاكم مدى المنافع التي يحتوي عليها في علاج الكحة والسعال ورفع المناعة للصغار والكبار. ومن الضروري استعمال عسل نحل أصلي وطبيعي 100%، حوالي ملعقة ونصف إلى ملعقتين مع نصف كأس من ماء البصل، ثم نقوم بخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض حتى تصبح لنا على شكل سيرو طبيعي. وصدقوني أحبتي أن هذه الوصفة من الوصفات المجربة مني شخصيا، الناجحة المضمونة وسريعة التحضير.
أما بالنسبة لطريقة الاستعمال، فبمجرد تحضير الوصفة نقوم باستعمالها يوميا على الريق من ملعقة إلى ملعقتين قبل الإفطار بنصف ساعة، وقبل الإفطار نقوم بشرب كأس من الماء الدافئ. أكرر: تشرب الوصفة قبل الإفطار من ملعقة إلى ملعقتين، وبعد مرور نصف ساعة نقوم بشرب كأس من الماء الدافئ، ثم القيام بالإفطار. تكرر العملية على الأقل 7 أيام، وسوف تلاحظون التغيير، وكذلك أنكم سوف تتخلصون من الكحة ومن جميع مشاكل الصدر والرئة بصفة نهائية. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم، دائما من الوصفات الناجحة والمجربة. لا تنسوا وضع لايك للفيديو ومشاركة الوصفة مع كل من هو في حاجة إليها. دمتم في حفظ الله ورعايته، وإلى وصفات أخرى ناجحة ومجربة. إلى اللقاء.